عربيتين نيسان صني، واحده اهي وواحده اهي، ده النص، وانت هتلاقي النص التاني في بقيه الحاجات اللي هناك. جمع لزق لحم طير بيع. انا قلت لك فيها خرابيش. ده القايم بتاع الباب، هتاخده تلزقه. قفلت الباب. هنا اول حاجه معانا اكسدام. مفيهوش خرابيش فعلا. لا اكسدام فابريكا، هو لوحده يبان لك لوحده وحيد. اكسدام فابريكا. تعالى معايا ليك نص بوم، نص عربيه لم يمسسه انسان. ما نزلش على الارض. هتقول لي عايز مكنه، حقك انت راجل راكب وعايز مكنه اهي. ده ايه؟ ده فتيس. تمام. خده وجمع المكنه معانا. طول ما انت معايا هنا جمع. عندك بس انت قلت لي اكسدام. عربيه، انت قلت لي عربيه عربيه مش بس. هجمع عربيه. لا انا قلت عربيه. هل عربيه كامله على بعض ولا حتت؟ اكسدام مكنه نص. ادي ده باب ولا مش باب؟ باب. انا كداب؟ لا. لما اقول لك ده باب يبقى انا مش كداب. ادي باب، ادي اكسدام، ادي نص، ادي فتيس، ادي كارترات. ده انا مش سايبك من غير كماليات يا راجل، ده انا مش سايبك من غير حاجه. عايز جنوط؟ ده ايه؟ جون.